وشحال تيدير الثمن molletonné هذاك؟ على حساب التركي. شي زواق اخرى؟ لا دير هادو كامل زواق. هي بغات بحال هذا. ها هي بغات بحال هذا. ها شفتهم حتى كيتحل هذا كيبان. صافي انا درت دابا فيديو تتشوف. السلام عليكم، كي دايرين؟ لبس عليكم بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين؟ لبس عليكم. هاد الثوب قطن خيط اللي في اول فيديو صورته لكم، بغات واحد السيدة سولتني عليه من الصحراء كيخدموا به بيجامات، قالت لي واخا في البرد كيحتاجوه. المهم ها هو كاين الثمن، والله ما عقلت بشحال قال لي، نسيت، راه سولته في الفيديو باش ما ننساش ولكن نسيت. سمحوا لي، كاين الصوت كيبني واحد المسجد حدانا كيبني واحد المسجد حدانا، هذاك الشيء علاش تسمعوا الصوت. المهم هانتوما هنايا هادشي راه في درب ميله، خرجوا عافاكم، يضربكم شوية البرد وخرجوا تساراو ودوروا. انا اللي خرجت بحالكم نبقى نصور لكم، ولكن راه كنخاف على التليفون. هاد ال molletonné هانتوما كتشوفوهم مستف مقادو بحال هدايا بلاصة كتلقاو الهوته هنايا. هادو انا راه ما كناخذهمش، غير لقيتهم هكاك. هادو سميتهم la coupe. المهم فصاله، هادي فصاله كدير 460، انا راه سولت عليها وعقلت على الثمن. هادي الاخوان هذا راه الثوب خيط فن ديال ال molletonné، ويجيكم سميتو سيرفيطات صغار زوينين وواعرين. ها انتم هايا كنقدم لكم مشروع يعني جاهز، وما تخليوش السمساره ينصبوا عليكم. انا اللي بغات تمشي لهنايا ووصلت حتى لكازا نوريها، نعت ليها فين تمشي وفين تقدى، واللي بعيدة عليا وبغاتني نتقدى ليها مرحبا، ولكن عرفوا لمن كتصيفطوا فلوسكم وعرفوا شكون اللي كيتقدى لكم. وبناس كازا راه مستحيل نتقدى لكم. واش انت اختي في كازا ونتقدى لك؟ راه خرجي توكلي على الله وقلبي على رزقك، رزقي ماشي هو رزقك، ماشي هو رزق الاخر. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما كتشوفوا هنا راه كاين الكوط، كاين هانتوما هذا راه الكوط، كاين هذاك ال billet. الناس اللي كتسولني بزاف على ال billet راه كاين بزاف في حي فرح، كاين هنايا في درب ميله. غتمشيو عند انس هو غيديكم لهنايا، انا وصيته اللي جات تمشي عند انس، وانس غندير لكم فيديو يبان في وجهه باش تعرفوا شكون هو فيهم انس، حيت شحال من وحده كتقول لي مشات عند انس وهي ما مشاتش عنده. هنا واحد السيدة سولتني على الثوب ديال ال carreaux، ولكن لقيته باقي ما دخلش. سيروا دابا راه غتلقاو الهوتات، لان السلعة ديال الصيف كيبداو يسولديوها، اللي ما باغيش يستوكي يخليها عنده، واللي ما عندوش فين يحط. كيكونوا تويبات زوينين. هادشي راه غير عند ابراهيم هادو، والاخرين دابا هادشي ماشي كله فيديو في محل واحد، ولكن هذا عند ابراهيم وداك الاول عند ابراهيم. انا اللي عند ابراهيم راه غنقولها لكم، الاخرين تمشيو تدوروا تقلبوا على راسكم وقولوا لهم جينا من طرف مريم ادواب باش ما ينصبوش عليكم. وخرجوا نوضوا تحركوا، اللي ما عندهاش خدمة تمسح الماكن وتنوض تدور وتقلب وتشوف شنو خاصة وتشوف شنو دير. راه خاصك تكوني غير فنانة في هاد الطروفه. وكاين ال qualité، الناس اللي بغات الطروفه ديال تركيا كاين الثوب ديال ال molletonné تركيا. انا دابا حيت كيديروا معايا مزيان كيعطيوني الثوب زوين وكنعرف نقلب، حيت اصلا تيعرفوني وشحال هادي. نتوما ما تجيوش يعني قلبوا السلعة ديالكم، قلبوا، ما ديروش الثقة، قلبوا، فهمتوا؟ جيو قلبوا على راسكم. وانا اي محل غنعتو لكم غنوريكم فين كاين. هنا راه غير درب ميله، راه غير انا تنخاف على التليفون نهزو نبقى نصور من الفوق. المهم هنا راه غير درب ميله، درت لكم فيديو غنخليه في اخر هذا الفيديو، دخلوا شوفوا التويبات، راه داكشي واعر، واخا تخيطوها لراسكم ويشوفوها الناس. خيطي لك انت شي حاجة واعرة وغيشوفوها الناس وغتعجبهم وغتجيك على commande. خدمي من هنايا ال échantillon وديه لكارج علال. بالنسبة للبنات عاوتاني سولوني على البرارك بزاف واش ندير لكم فيديو خاص على التسويق وكيفاش تبيعوا السلعة وفين وكل بلاصة شنو اللي زوين فيها وشنو اللي خايب. هادشي اللي كاين. ايوا الله يسهل عليكم والله ييسر لكم. هنا هانتوما راه كيكونوا طوفه كبار، حيت رواله كبار تيكونوا ديال الشركة. قلبوا غير نوضوا خرجوا توكلوا على الله. والله الا كاينين بنات كازا كتقول لي عافاك اختي مريم انا خالصك في السخره ديالك وتسخري ليا، واش انتيا ما تخرجيش توكلي على الله؟ راه نتوما بعض المرات كتعرضوا نفسكم للنصب. هنايا هذا المقطع غير داز ليا من الاول تاع الفيديو. هذا هو القطن اللي صورت السيدة سولتني عليه في الصحراء. ها هو اختي درت لك فيديو ودرت لك تشوفي التواب، كاين لوينات واعرين. هذا كله قطن تياخذوه الناس، واخا هو راه بارد ماشي ديال البرد، ماشي زعما هو ديال الصيف وزوين قطن، ولكن راه كياخذوه الناس حيت كيلبسوه من تحت كيشرب يعني زوين، وقطن يعني شي حاجة صحية. وكيلبسوه كما قالت لي هي، كيطلبوه لها بزاف في الصحراء. ايوا هادشي اللي كاين اللوينات واعرين في هذا، واللي عندها الفلوس راه تاخذ هذا وتخبيه. على حدا كنهضر على الناس ديال كازا، تخبيه تخدم فيه مخير هذاك سيوات بيجامات في الصيف، واعر واعر واعر. وقال لي الا بغيتيه كله انا راه نتصايب معاك، انا راه غير صورت لكم. قال لي الا بغيتي تاخذي هاد الرواله كامل راه نتصايب معاك في الثمن، ولكن انا راه ما ناخذوش، انا غير صورت لكم وصافي. والله يسهل عليكم كاملين. وانتم شوفوا اليوم كلهم راه ما صورتش بزاف الالوان، كلهم واعرين. المهم خرجوا توكلوا على راسكم. انا راه لا خدمتو راه ما غتقسموش معايا، لا ما خدمتوش راه ما غضرونيش، انا راه غير كنبغي نشجعكم. والله يسهل عليا وعليكم، ونحط لكم فيديوهات ان شاء الله زوينين. انا راه الحمد لله داكشي اللي دوزت مني تشفرت، قلت انا خصني نرجع الفيديوهات، هذاك اجر خصني نكملو. هادشي علاش خصني نرجع، وشجعوني نتوما باش نرجع. راه ديك قلة المشاهدة وديك عدم partage، تنقول انا صافي بلاش ما غيشوفوا حتى شي واحد الفيديو بحال ما هكا، ولكن انا راه بصح واخا يشوفوا عندي 100 ويكونوا يعني معقولين، والناس اللي عرفت في القناة راه لا اله الا الله، شي ناس الله يعمرها دار. انا عمرني ما ندم على هذه القناة، وراه هي عينيا. انا راه هذه القناة ولفتها وولفتكم، غير هو صعيب باش كنبقى نحط فيديوهات، كنكون خدامه كنحط فيديوهات، ولكن ان شاء الله وباذن الله غنبقى نحط ان شاء الله كل مرة فيديو. نتوما شجعوني. هنا راه تقديت لواحد السيدة واحدة اخرى. انا اصلا هذاك الفيديو اللي درت لكم هذا الفيديو هذا غير كنت كنتقدى لواحد السيدة وصورت لكم. وهنايا تقديت لواحد السيدة واحدة اخرى، تقديت ليها بغات الثوب ديال ليك، راه الله يسهل عليها يا ربي. تقديت ليها وصورت لكم، هانتوما كتشوفوا عزلت ليها يعني الطروفه وداك ال jersey اللي خيط كنخدمو انا، كنخدمو في الصيف، كنخدمو الكولون. دابا نشاركو معكم ان شاء الله. وخديت لها اللوينات تبارك الله زوينين، رزقها هذاك الله يسهل عليكم كاملين. هذا خديتو لها ب50 درهم الكيلو، هانتوما كتشوفوا يعني ما خبيت عليكم حتى حاجة، وتاخذوا معلومات، ولكن نتوما تحركوا قلبوا على رزقكم.